يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أزكى الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي البدء أسأل الله عز وجل أن يخلص لنا نوايانا وأن يخلصها من شوب الشياطين وأن يجعلها خالصة لوجهه سبحانه وتعالى، وأن يلهمنا الصواب وأن يعيننا على اتباعه، أن يلهمنا الصواب وأن يعيننا على اتباعه وأن نسلم له تسليما، وأن يهدينا لما اختلف فيه من الحق بإذنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أشكر الجميع على تجشمهم الصعاب، الرجال والنساء، وعلى مجيئهم واقتطاعهم من وقتهم الثمين. ولعلنا اليوم بعون من الله عز وجل نحاول قدر المستطاع أن ننهي جميع ما لدينا من الشرائح، وإن كان بقي وفرة لكن سنحاول ما بوسعنا، ونسأل الله عز وجل أن يطرح النفع والبركة، إنه هو العظيم، ونسأله بعظمته أن يعظم النفع وألا يعظم في قلوبنا أحدا سواه. كنا توقفنا بالأمس عند امرأة فرعون، وقلنا إن هذه المرأة عليها السلام ضرب الله عز وجل بها مثلا، أن هذه المرأة من أهميتها التاريخية أن الله سبحانه وتعالى يضرب بها مثلا للذين آمنوا إلى قيام الساعة. وإطلاق الذين آمنوا هو إطلاق يراد به الرجال والنساء، بمعنى أنها امرأة، ولكن هذه المرأة من عظمتها عند خالقها سبحانه وتعالى أن الله عز وجل هو الضارب للمثل. الله سبحانه وتعالى هو الضارب للمثل، وهي مضرب المثل، كما يقولون في التجارة فلان مضرب المثل في الكرم، فلان مضرب المثل في الشجاعة، فلان مضرب المثل، أي وصل إلى مرحلة أصبح الناس يجعلونه المعيار والمقياس في هذا الأمر بالذات، سواء كان في كرم أو في عمر أو في دين أو في شجاعة أو في غيرها، هو مضرب المثل. البشر ربما يتفقون على أن عنترة
كان مضرب المثل في الشجاعة، لكن ليس بالضرورة أن يكون أشجع الناس، لأن مقياس بشري والناس يرون ويحكمون على ما يشاهدون. لكن التي ضرب الله عز وجل بها المثل، في هذا المثل لا يوجد خلاف في أنها تستحق هذا الأمر، لأن الضارب للمثل هو الذي خلقها سبحانه، وهو الذي خلق المثل، وهو الذي خلق الخصال، فهذا المثل لا يقبل الاستثناء، لأن الذي ضرب هذا المثل هو الله عز وجل. بعكس لو قلنا فلان في الشجاعة وفلان في الكرم وفلان وفلان، يعني قد يكون له جانب من الصواب، لكنه لا يقارن بهذا المثل الذي ضرب الله عز وجل به مثلا للذين آمنوا إلى اليوم، منذ عهد النبي عليه الصلاة والسلام، منذ نزول هذه الآية إلى اليوم. وليس الأمر يتوقف عندنا، فما نحن إلا حلقة في سلسلة من التاريخ يضرب لنا المثل، ولمن بعدنا ولمن بعدنا حتى تقوم الساعة، فهي مضرب المثل. ما الخصال في هذه المرأة التي جعلت قدرها يعلو عند الله عز وجل حتى تكون مضرب المثل؟ هنا لا بد أن ندقق لكي نستنتج، نعرف ما المثل المضروب لنا وما الخصال التي نقتبسها ونأخذها من هذه المرأة التي ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله، عليكم السلام، ونجني من القوم الظالمين. الذي يعنينا نحن في الترابط بين حديثنا اليوم وما سبق هو قضية الأسرة، فلن نأخذ خصال هذه المرأة للذين آمنوا في غير الأسرة وإن كانت تستحق، لكننا سنأخذ ما يخص امرأة وزوجها، ما يخص امرأة وزوجها، امرأة وزوجها. هذه المرأة التي ضرب الله بها مثلا هي مضرب المثل في الإيمان وفي الخصال الحميدة، قد أنكحها الله عز وجل من رجل هو مضرب المثل في الكفر والعتو والجبروت والطغيان، بل ما كان نداءه النداء المألوف عند الطواغيت في أنه يقول أنا رسول أنا نبي، لا، ولا قال أنا جبريل أنا ميكائيل أنا أحد الملائكة العظام، لا، قال ما علمت لكم من إله غيري. احنا ما أذكر، يعني ما في إله، يعني لو فتشنا ما أتذكر لكم رب لنا، يعني طيب قبلك قبل ما تجي من كان ربنا؟ لكن استخفاف بالعقول، أبسط عقل وأغبى مخ يستطيع أن يستنبط بطلان هذه الحجة، إلا أنه مشي الموضوع على أهل مصر. طيب أنت ما تعلم لنا إله غيرك، طيب اللي في الشام بعد ربهم، طيب اللي في اليمن بعد أنت ربهم، بس يلا هو الموضوع كما قال الله عز وجل فاستخف قومه، استخف قومه فأطاعوه، هو استخفاف، لكن وجد من يطبل له. ولذلك المثل المعروف لدينا هو مثل منطبق، قالوا لفرعون لما تفرعنت؟ قال لم أجد من يردني، ما لقيت أحد يردني فتفرعنت، أنا لو لاقي أحد يوقف لي ما هو الموضوع أنكم ساكتين، وأنا حسيت أني زودتها وأنتم ساكتين، وأنا بالغت في الزيادة وأنتم ساكتين، لحد ما قلت أنا ربكم أعلى. في شيء فوق الرب؟ ما فيه، لو فيه ما عندي مشكلة، بس ما عاد فيه، يعني مخي ما يقدر يستنبط أكثر من الرب، فوصلت لهالمرحلة، بس لو فيه ما عندي مانع، بس ما فيه أكثر من الرب. ولذلك فرعون يعطي نموذج لكل طواغيت الأرض الذين أتوا بعده، ملوك وحكام ووزراء وتجار وكل من تفرعن، فهو يرضع من مفاهيم فرعون الأول، ما يقدر يجيب أكثر من شيء. ولذلك لما نرى الطواغيت اليوم يوصلون إلى لا إله إلا بشار، يعني هذا هو لأن فرعون قالها بس، ولا لا؟ ولا لا يا جماعة الخير؟ في شيء فوق الإله؟ فيهم قالوا لا إله إلا بشار. هو بشار ما عنده شيء جديد، بشار مقلد، نسخة ستوك، نسخة تجارية. وين النسخة الأصلية؟ عند الرجال. هذا الرجل في مسألة الألوهية شأن عظيم لنا سالفة فيه، لكن الشأن في قضية القلب المتجبر الطاغي الذي امتلأ قسوة وتحجرا لدرجة أنه
يقتل الأولاد الرضع الذين للتو ولدتهم أمهاتهم. يعني مهما كان قلبك قاسي، واحد زعلك تقتله، واحد يعني ربما نقل لك عنها أخبار أو شيء فأنت تستثير غضبا وتستشيط غيظا وترتكب حماقة وتقتله. لكن مولود ما له يوم أو بضع يوم تقتله عليش؟ ولا هو بواحد ولا 100 ولا 1000 قاعد سنوات يقتل. يعني حتى ندرك ما الحجم الذي استطاع قلب فرعون أن يستوعبه من الجبروت والطغيان والظلم وهذه زوجته التي ضرب الله بها المثل. حتى نقيس اليوم ونحدث أخواتنا الكريمات ونحدث كل المسلمات اليوم أن الله عز وجل ضرب بها مثلا، حتى ما تبدأين تنقلين للمستشارين والناس اللي تشتكين لهم قضية زوجي ما تعرف زوجي. أنت لو عرفت زوجي كان غيرت رأيك. ما يحتاج أعرفه يا أختي، ما يحتاج. هو أسوأ من فرعون ولا فرعون أسوأ منه؟ من الأخير يعني هو أسوأ من فرعون ولا فرعون أسوأ؟ هي لا خلاص، إذا ما في خلاص. هو الله عز وجل عندما ضرب مثلا أعطاك الحد الأقصى، هي تقول هو أسوأ من فرعون. حلو يعني. مع أن بعض النساء قد ترتكب حماقة وتقول لا هو زوجي أسوأ من فرعون. إحدى النساء قالت، كنت أحدثها فقالت لي نفس الكلام. أسوأ من أي ناحية؟ قالت رمى عياله وراح، فرعون ما رمى عياله ولا راح. يعني ندخل عاد في دهاليز يعني في سمك في الغباء هنا ما تقدر تناقش صاحبته. نتكلم في رجل قاسي ظالم باطش وهي مؤمنة، وترى كيف يعذب المؤمنين وكيف يستذل موسى وهارون وقبل ذلك وبعده كذا بكل جنون. بس تطلع في زوج أسوأ من فرعون. حتى فقط نعرف أن القرآن عندما أعطانا مثل هذه المقاييس أبطل كل حجج الهوى وكل الأغراض النفسية التي قد تختبئ في ردهات النفس وزواياها. لو حطي فرعون من الأخير، مع أنني أجزم والله أعلم أن في جهة أو في جزء أعلى ضخم جدا من الإشكاليات الأسرية الزوج ليس بذلك السوء والزوجة ليست بذاك السوء، لكننا إذا زعلنا طلعنا أسوأ ما عندنا رجالا ونساء. أماني ذاك اليوم زعلان ومعدل الحساسية عندي مرتفع ومتضايق ومتضجر، سأبحث عن أسوأ ما أعرفه فيه. طيب أين الإنصاف؟ مات كفنوه وصلوا عليه 4 بتسليمة واحدة. شلون؟ طيب أين قول الله عز وجل إذا قلتم فاعدلوا؟ هذه للرجال والنساء، إذا قلتم فاعدلوا. مع أنني أقول أن الأكثر في الجور والظلم هن النساء أكثر من الرجال، ولا أقول أن الرجال ليسوا بظلمة، لكنني أقول النسبة في الإشكاليات تكثر في النساء أكثر من الرجال لعوامل، لعل من أبرزها التكثيف العالمي في الضرب على مفاهيم المرأة حتى ظللت عقول النساء صارت ما تدري وين تتوجه. هذا جانب. الجانب الثاني طغيان الشيطان على المرأة أكثر منه على الرجل كما سيأتي معنا بعد قليل. والأمر الثالث حديث النبي عليه الصلاة والسلام فإني رأيتكن أكثر أهل النار، ولم يذكر العلة النبي عليه الصلاة والسلام في أنه فاحشة أو زنا أو شرب خمر أو سرقة، لا، إنما خص محمد عليه الصلاة والسلام دخول أكثر النساء إلى النار، خصها بالذات لعدم احترامها لمقام الزوجية في أمر اليوم نراه أمر عادي. اليوم نرى هذا الأمر يعني لا مؤاخذة، يعني عندما قال النبي عليه الصلاة والسلام لو أحسن إلى إحداهن الدهر، شفتوا الدهر من آدم إلى يوم القيامة أحسن لها الدهر، أو في حياتها معه من أول ما تزوجها إلى أن توفي، لو أحسن إلى إحداهن الدهر ثم رأت منه ما يسوء، ما في خلاف هنا، هو يسوء. النبي عليه الصلاة والسلام قال لفظا واضحا يسوء، بمعنى أن الرجل أساء. الرجل أساء، ما يحتاج نقول فهمت غلط، لا ما فهمت غلط، لا، الرجل أساء بلفظ محمد عليه الصلاة والسلام. الرجل أساء ثم رأت منه ما يسوء، قالت ما رأيت منك خيرا قط. هل هذه الكلمة يعني في قاموسنا اليوم هل تعتبر كلمة شنيعة؟ يعني حرمة. قالت الرجل والله ما شفت منك خير، معليش هذه الترجمة بالعامي ولا كذكم فاهمينها، يعني ما أذكر أني قد شفت من هالوجه خير.
كلمة عادية ولا لا؟ والله يا جماعة الخير مع احترامي لكم أنا أقول إنها موجودة عندنا، هذه عادي. يعني لو واحد أصلا خلق مشكلة مع زوجته عشان هالكلمة كلنا قمنا بلومه والعتب عليه. كبر مخك يا رجال، ما قالت شيء. لو انها قالت يعني شبهتك بأحد الكائنات الحيوانات الأليفة وغير الأليفة ممكن، مع بعض النساء تعملها وعدد وافر. وأنا أستقبل مشاكل، معليش أنا أتحدث والله عن تجربة قاصرة شخصية، وإن كان أعد بالألوف للمشكلات. الحرمة عادي أنها تسب زوجها، عادي تتهمه طبعا خليك من الظالم الغلطان اللي ما يقدر اللي هي ما قالت ما رأيته منك بينهم ما في أحد، لا طلعت الخبر لي أنا. وين الضوابط الشرعية؟ وين يا جماعة الخير؟ فهي ما شتمت ولا لعنت. معا بعض النساء قد تلعن، لا تقول ما رأيت منك خيرا قط، عبارة لطيفة استغفر الله، يعني أقصد في قاموسنا يعني عند الله عز وجل عظيمة. هذه العبارة على يعني سوء حالنا اليوم نراها نسبيا تحت قانون النسبية أنها عبارة لطيفة يعني، وإن كانت عند الله عظيمة. أخذت النساء وزجت بهن في النار هذه العبارة، حتى نعرف أنه حصل في هذا العصر إخلال وإرباك في حجم الحقوق، مع أن الحديث واضح. وليس في هذا الحديث في آيات وأحاديث كثيرة تعظم شأن الزوج وحق على زوجته، حتى وصلت الأحاديث إلى أمر بين أن حق الزوج أعظم من حق أمها وأبيها عليها. بمعنى لو أن الأب والأم أمراها وأمرها زوجها فإنها تطيع الزوج وتعصي الأم والأب وتكون بذلك أقرب إلى الله، فإن عكست فهي عاصية لله. شيخ الإسلام ابن تيمية يقول لا يوجد حق على المرأة بعد الله أعظم من حق الزوج عليها. كلام واضح يعني. كيف بالسب والشتيمة؟ هذا المثل الذي ضربه الله يعطينا هذا النموذج، أن امرأة العزيز عندما تحدثت عن زوجها قالت كلاما بينا مؤدبا مهذبا، وهي ما تكلم مستشار ولا تسولف لهلها وهي جاية زعلانة جايبة الشناط معها، ولا في الدوام وفي مجلس من مجالس إبليس اللي يستلمون فيها كل واحدة تستلم زوجها. لا هي تكلم الله عز وجل الآن. يعني بعد أبكلم الله ما عندي مشكلة، أفضفض رب العالمين، أقول ربي اللي في خاطري زي ما تقول بعض النساء. أنا إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، بعد ما تبغى أوصف زوجي. إلا أن تعال انظر إلى النموذج المؤدب الذي ضرب الله به مثلا. قالت ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة، هذه لها سالفة، ونجني من اسمه، أعطت الاسم بس، ما قالت الظالم، ما قالت القاسي، القاتل، المدعي الألوهية الذي ينازعك يا رب في ملكوتك وفي ألوهيتك وربوبيتك. لا نجني من فرعون. طيب ماذا فعل من الجرائم؟ ما قالت المجرم أو نجني من فرعون وجرائمه، لا، جابت لفظة حيادية للغاية الله عز وجل أعلم بها. قالت وعمله. ايش رأيكم؟ أسألكم بالله، وش العمل اللي قدمه فرعون؟ ماذا قدم من العمل فرعون؟ ما يمكن تتكلم إلا تجيب جرائم ولا لا؟ ومع ذلك عندما كان حديثها بث ما في قلبها ودعاء لله عز وجل كانت مؤدبة في اسمه ومؤدبة في وصف جرائمه، فكانت حيادية. ليه؟ لأنها تراعي مقام الزوجية وعظم حق الزوج عليها، فقالت نجني من فرعون وعمله. طيب عشان تعرف أن الموضوع جاي عبر عقلية حيادية منصفة، لما تكلمت عن جنود فرعون واللي تحت فرعون قالت ونجني من القوم الظالمين. الظالمين من الظالمين يا جماعة الخير؟ من هم الظالمون في ذلك المجتمع؟ من الظالم؟ ما أسمعك. لا الظالمين جمع، هذا جمع. جنود فرعون هم الظالمون ولا لا؟ وزراء فرعون هم الظالمون، كل من كان تحت فرعون وتحت إمرته كلهم ظالمون. إذا من الذي أعطاهم أوامر الظلم؟ فرعون. بس ما قالت الظالم، ما قالت الظالم، قالت فرعون وعمله ونجي من القوم الظالمين، لأن هؤلاء لا يوجد فضل لهم عليها.
مطلقا، فليسوا بزوج، فعندما تحدثت عنهم أعطتهم الوصف الذي يناسبهم، فقالت ونجني من القوم الظالمين. هذه الآية وإن كانت عبارة عن 3 أسطر إلا أن فيها وقفات عظيمة، لكن عندنا كما أقول الوقت لا يسعفنا، فمضطرون أننا نستعجل. الارتباط بالخالق في التعامل مهم جدا بين الزوجين، فكل ما يقدمه الرجل لزوجته لا بد أن يستشعر من في السماء سبحانه وتعالى في تعامله مع الزوجة، ولا بد أن تستشعر هي تعاملها مع زوجها، لا بد أن تستشعر فيه أنها تعامل الله ولا تعامل هذا الرجل، سواء أحسن أو أساء. هي تنظر إلى خالقها وتلتمس رضاه، تلتمس القرب من الله عز وجل، تلتمس ما يحبه الله عز وجل وما يقرب إليه. ولذلك بعض النساء تقول والله يا شيخ أنا أكرم زوجي بس عاد ما يقدر، يعني قدمنا والله أني ما قصرت معه بس ما يقدر. يعني على الأقل الإنسان، عاد تجي الفلسفة هذه برضو حط تحتها خط، الإنسان بطبيعته يبغى يشوف مقابل. نعم هذا الكافر ليس المسلم. أما المسلم فإذا ابتغى أن يرى مقابلا على فعله فقد حبط عمله. زوج ينتظر يقول الله أنا أحسن لها وأقدر المرأة وأعطي المرأة وما قصرت عنها بشيء، بس يا أخوي ما فيه، أنت قاعد تزرع في أرض سبخة، ما حرمة والله ما تقدر. شو ما تقدر؟ أنت هل تنتظر التقدير منها؟ أحبطت عملك. المرأة هل تنتظر التقدير من الزوج؟ أحبطت عملها. من يعطينا الآية، لأن جايبين جوائز والمرة اللي فاتت وعدناكم بجوائز ولا أعطينا أحد جوائز، من يعطينا الآية التي تبين أن من قدم شيئا يلتمس فيه مقابلا أحبط عمله؟ تفضل. من خير تجدوه عند الله. ما فيها، لا في أمر أوضح، آية أوضح. يعني هذه آية فيها دلالة بس في آية أوضح. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء مقابل ولا شكورا. عبارة شكر. فمتى التمس الإنسان في عمله للخير الجزاء بالمقابل أو كلمة شكر، على ما يقول بعض الأزواج أو بعض الزوجات كلمة شكر نبغى بس له كلمة، نقول هذا هو الذي يحبط عملك لأنك أردت شكورا. الله يعطيك العافية. طيب الارتباط بالخالق كما ذكرنا سابقا ومر معنا في شرائح سابقة ليس بين الزوجين فقط، إنما حتى في التعامل مع الأب والأم. ووصينا الإنسان بوالديه حتى نعرف أن الأسرة لها دستور، ليست خاضعة لكتب مترجمة تأتي من الغرب، لا، القرآن فصل في أدق دقائقها. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي لله ولوالديك إلي المصير. هل ذكر هنا أن الوالدين مسلمان أو كافران؟ هل في الآية ما يدل على الإسلام والكفر؟ طيب هل يرتبط تعاملك وإحسانك والوصية بالوالدين والشكر لهما، هل هو مرتبط بالوالدين بديانتهما؟ إذن ليش أحسن له كافر؟ نقول ليش لا تقال لله عز وجل؟ لأنه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الله أمرك أن تحسن للوالدين، خلاص سلم. ليه؟ طيب مو مسلم، طيب أنا شايفه يسجد لصنم، طيب يشرب، رجال يشرب خمر، رجال راعي مخدرات، يقول كل هالكلام مالك شغل فيه. أنت أمرت بأمر ستحاسب عليه، هو أدى ما عليه أو لم يؤدي ما عليه هذا شأن آخر معزول ما له علاقة. وهذا الكلام الذي أقوله سواء في حق الزوجة تجاه زوجها أو الزوج تجاه زوجته أو الولد والبنت تجاه الوالدين،
الأمر فيها هو ائتمار بما أمر الله به فقط. ليه وكيف؟ طيب هو، طيب مو بهو، طيب أجل أنا اللي بس أشتغل، طيب أنا اللي أقدم، طيب هم ما يقدمون. كل هذا الكلام نحن لسنا مسؤولين عنه. أن تسأل عما طلبه الله عز وجل سواء كان مسلمين أو وصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، حتى نعرف أيضا تفاصيل متى يصل الإنسان إلى النضج، يبدأ يرجع إلى الله عز وجل في الوضع الافتراضي في الناس بعد 40 أن يشكر. قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك. أصلح لي في ذريتي تحتاج منا إلى وقفة، وقد تحدثت إحدى الأخوات الكريمات في وقت سابق في أن الأولاد وإصلاحهم هي قضية من القضايا التي تستحق الاهتمام. هذا الكلام صحيح، لكنني أقول هنالك ومضات توجد في كتاب الله عز وجل وسنة نبيه تدل على كيفية إصلاح الأولاد، فسعينا هو سبب، وهداية قلبه بيد الله عز وجل، فالسعي هو مجرد سبب، والهادي هو الله عز وجل، فاطلب الهداية منه كما قال الله عز وجل وأصلح لي في ذريتي. يعني المفترض أن يكون الإنسان عنده برنامج في سجوده في دعواته يقتطع منه لأولاده، ويجعل الإنسان هذا ديدنه ويطلب الله عز وجل ويلح عليه ويبكي بين يديه. هذا مهم، هذا مغفل اليوم في عصر الماديات. حتى عند بعض الصالحين والصالحات يبدأ يقرأ في كيفية التعامل مع الأولاد، الولد العنيد المشاكس كيف تتعامل معه، الولد الانطوائي كيف تتعامل معه، وأنماط. أين الخالق؟ لا نحتاج إليه، وإن كنا لا نقول هذه الفجاجة وسوء الأدب بألفاظنا، لكننا نقولها بتعاملنا. ما دام أنك ما رجعت إلى الله فأنت تقول أنا في غنى بس خلنا نشتغل، في الأخير يقول لك والله أنا أخي عجزنا. الأولاد مشكلة، لما يجيك ولد انطوائي وتحس أن الرجال عايش في دوامة ثانية. أي انطوائي يا رجال؟ اسجد لرب العالمين وقل يا رب، كما فعل النبي عليه الصلاة والسلام عندما رفع يديه إلى السماء قال اللهم اهدي دوسا. أي انطوائي؟ قبيلة كاملة، وأت بهم مسلمين. ما تعرف أنت كيف تصل للهداية؟ يدعو إلى قبيلة، بلا انطوائي، بلا جدلي، بلا عقلاني، بلا حربائي، بلا كلام. هذا كلام فاضي. يعني إذا أردت الهداية فاطلبها ممن يملكها، واجعل الأسباب التي تبذلها هي أسباب، لا تتوكل عليها. اجعل الأسباب في إطار الأسباب، واجعل التوكل في إطار التوكل، وهكذا. ولذلك نجد حتى الأنبياء الذين خرج من صلبهم أنبياء يدعون لأولادهم بالصلاح، وهو نبي ولده نبي، وأنت لا أنت بنبي وعيالك مو بأنبياء ولا دعيت. يعني يدل أن يعني جزء مهم في الإصلاح صاحبه لا يعرف كيف الإصلاح فيتوه ويكبر الأولاد دون أن يكون لديه رشد في هذه القضية. النظرة الصحيحة للأولاد: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. الله عز وجل سمى الأولاد هبة، هبة بمعنى إذا جيت تنظر لأولادك لا تنظر أنك صاحب جميل، لا، انظر أن هذه هدية من الله عز وجل لك، تعامل على الأساس. هذه هبة أعطاها الله لك. كيف تتعامل مع الهبة؟ بما يرضي من وهبك. يعني واحد يعطيك هدية ثم تبدأ تعمل بها ما يغضب لأهداك، ما أظن هذا لائق عندنا في حياتنا مع البشر، فكيف مع الخالق؟ إذا أحد أهداك هدية من الأوادم ما تستعملها بطريقة تغضب وتعادي وتستثير من أهداها وتقول والله هو عطانيها، لا، في أدب. فكيف بالأولاد؟ حتى يصل أحيانا بالأم والأب أنهم يدعون على الولد، والولد أحيانا يصير لسه يرضع، ليه؟ يصيح كثير، مع إزعاج صياح البزر زعلت الأم وقامت تدعي عليه. هذا طبعا إذا ما طقته، بعض ما ترى يجي بعض الأحيان تطق الولد. الأب أحيانا يسطر الطفل الصغير ليكب اللبن على الغداء وخرب الفرشة. ما لك عقل يعني أنت مرة ولد صغير ما يفهم كيف تطقه، قال كب اللبن.
هو عارف كم شريت الموكيت؟ يعني هو عارف جايب موري الفاتورة؟ يعني غضبك هذا أنت مجنون ولا صاحي؟ بزن والله، لا يعرف اللبن ولا يعرف الفرشة ولا يعرف أن المادة البيضاء إذا اندلقت على الموكيت فإنها تعطي هنا طبعة تفسد الموكيت الذي اشتريته ب 2225 ريال. يعني هذا كلام يدل على أن النظرة للأولاد فيها سقم، فلا ينظر إلى أنها هبة ولا ينظر إلى أنه هو مسؤول عن تربيته وإصلاحه وإصلاح شأنه وإعداده والتعامل معه، على أن هذا الولد إنما هو أمانة من الله عز وجل لا تتصرف فيها كيف تشاء، إنما كيف يشاء سبحانه وتعالى. ذلك قال الله عز وجل: ويجعل من يشاء عقيما. يعني إذا شفت عيالك 4 5 6 7 لا تظن ترى عملية بيولوجية، أنت كان هنالك لقاء حميمي بينك وبين زوجك طلعت عيال، هذا هو كل ما في الموضوع. لا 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 لا، من يتحكم في الحيوانات المنوية وفي البويضة هو الذي وهب. فاعرف أنك في حفظ الله عز وجل وفي كرمه وفي جوده، وهو الذي منح. لو أنك جالس 10 سنوات 15 سنة من طبيب الحق أعشاب مسافر برا، عرفت النعمة يا أخي، فتلفت ذات اليمين وذات الشمال حتى تسجد لله شكرا أن الله عز وجل وهبك. فإذا ما أصلح لك ولدك فتلفت ذات اليمين وذات الشمال لكي ترى نعمته عليك في إصلاح ولدك حتى تسجد شكرا. هذا هو التعامل والنظرة صحيحة. كلام يطول في الأولاد، لكن هنا وقفة كانت في الجاهلية ولا زالت في الجاهلية المعاصرة: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. طيب بشارة، يعني الناس حتى الناس يعني يشعرون أنها بشرى. بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا. ليه؟ يبغى رجال ما يبغى حرمة، يبغى ولد ما يبغى بنت. ليه؟ البنت قطعة وجه. شلون قطعة وجه؟ مو بالآن الله عز وجل يقول: يهب لمن يشاء إناثا. الله ما سماها هبة؟ لا، هو لا يراها هبة، هو يراها ورطة، هو يراها فضيحة، هو يراها مهانة التصقت به وعيب وقع على رأسه وأخجله أمام الناس. وهذه من الشيطان، وأحيانا من بعض البيئات والمجتمعات التي تكرس هذا المفهوم الجاهلي الذي بقي إلى جاهلية اليوم، في حين أن الله عز وجل ربط الجنة بهذه الفتاة، بمعنى أن الذي ظل وجهه مسودا وهو كظيم قد حدث جانب الآخرة، ولا لو يعرف هذه درب للجنة، هذه اللي أنت كارهها هي اللي بتنفعك بعدين، هي الحجاب من النار، هذه هي الحجاب من النار. والذي يعني رزق الله عز وجل بنين وبنات يعرف في المستقبل أنه لا يدري النفع وين، في الأولاد ولا في البنات، هذا الله عز وجل هو الذي يقسمه. قال الله عز وجل واصفا حالته والبؤس الذي يعيشه بفهمه الخاطئ، قال: يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. كيف بشر سوء؟ سوء ما يجي مع البشرى، لا، سوء انطباعه هو، وبشر الناس يشعرون بأنها نعمة. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ من ضمن الأشياء التي أيضا في فلسفة التعامل مع الأولاد: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. فحط في ذهنك دوما بأن واجب الأب أو من أهم واجباته أن يحمي دينهم ويحميهم من المعاصي، الكفر أولا، ثم المعاصي والذنوب، ثم المكروهات. كل ما يفسد دينهم فهو واجب على الأب، لا كما نراه اليوم بالزج بالأولاد في الابتعاث. وين؟ أين قوا أنفسكم وأهليكم نارا؟ قال بيروح يتعلم. والله لو جهينا وقرأ وتعلم ترى في الأخير في الصادر الوارد. ما عندنا يعني بلد مرة تفجر عندنا تقني عجيب، المصانع وما لفيت لقيت مصنع، يا رجال عارفين وضعنا أنه عارفين ديرتنا. كلام فاضي، أنت خدعت نفسك وكبرت الخديعة، تقول والله عشان تخصص. حين ناس جالسين ما لقوا تخصصات. والمساومة في أني ألقي في بلاد الكفر هذه لها أحكام، وأغلب المبتعثين اليوم واقعون في الحرام في إخراجهم وابتعاثهم لأولادهم. هذا جانب أيضا إدخال القنوات الفضائية للبيوت.
أين قوا أنفسكم وأهليكم نارا؟ أن تقي نفسك وأهليك الجنة، ما وقيتهم النار، أنت تبعدهم من الجنة، أنت لا تقيهم من النار، تدخل هذا الحرام إلى بيتك. وهذه من الخيانة التي تكون من الأب تجاه أسرته. ثم وصف الله عز وجل قال وقودها، أي الحطب هو الذي يوقد النار. جهنم وقودها حطبها هم الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم، أيضا من ضمن فلسفة الأولاد أن الولد قد يكون عدوا للأب، أن الولد قد يكون عدوا للأم، أن البنت قد تكون عدوة للأب، أن البنت قد تكون عدوة للأم، أن الزوجة قد تكون عدوة للزوج، أن الزوج قد يكون عدوا لزوجه. كيف تكون العداوة؟ إذا أضر بهذا الإنسان في دينه فهو عدو، يعني بمعنى أن الأب العدو هو الذي يضر أولاده في دينهم، والولد العدو هو الذي يضطر أباه إلى الحرام بكثرة إيذائه للأب فيكون الولد عدوا. بعض النساء تكون عدوة لزوجها بتحريضه على الحرام، ما كان ماشي في حرام ولا عنده حرام، مع الزن سافر برا وخذ عياله وطلع برا المملكة عشان نزهة، دخلوا عياله للكنائس وشافوا المحرمات، والصلاة وهي الصلاة أخرت عن وقتها، والبنات يلبسوا الحرام. هذه الزوجة عدوة. بعض الآباء يحرض زوجته على التكشف وما يصلح له اللبس المحتشم الساتر، وينشب في حلق المرأة، يبغاها تلبس أنيقة وشكل حتى يجملها أمام أعين الناس، فالزوج هنا عدو. المهم القاعدة هنا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم، الذي يضرك في آخرتك هو عدو، والذي يضرك في بدنك هو عدو، والذي يضرك في مالك هو عدو. ولذلك بعض النساء أحيانا تستهلك ما لدى الرجل من المال. ليه؟ حتى الزوج إما ما يعدد، تقول والله لا خلي من قسط في قسط، أو تريد أن تجمل البيت كما عند أختها في بيتهم، خواتها يمكن أزواجهم يكون دخلهم الشهري عالي، فتبدأ تضغط على الزوج، فيبدأ الزوج يقع في أقساط ربما مدة سنة كاملة، ربما مدة سنتين، عشان مكيت البيت، وعشان إذا جون الناس يعني شو نقول للناس، يعني كيف نطلع قدام الناس إلا يعني بمظهر يعني لائق. طيب والزوج أليس فيه ضرر عليه؟ فالضرر في الأبدان والضرر في الأموال، كل هذا يكون من جانب العداء، سواء كان الأب عدوا أو الأم عدوة أو الولد عدو أو البنت عدوة، كلهم يشتركون في العداوة إذا أضر أحد بغيره في دينه وهو الأساس، أو في بدنه أو في ماله. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، وهذا جانب فطري، بمعنى أن الأب إذا كان لا يرغب في الأولاد فعنده خلل. الأم إذا كانت تشعر أحيانا بأنها ودها تذبح ولدها قتل، بل ربما في حوادث أصبحت لا أقول قاعدة وإنما ظاهرة تستحق أن يتحدث فيها. بعض الأمهات تقول ودي أخنق الولد بالوسادة لين يموت، وبعض الآباء يقول أنا أقول أكيد بيجي سيارة ولا شيء بتذبح له ولا تفتك منه. هذا الشعور دلالة على ارتباك وخلل داخل فطرة هذا الإنسان، سواء كان رجلا أو امرأة، وهو في الغالب يكون من الأمراض الشيطانية، سواء كان المس أو السحر أو العين، وإن شاء الله أن يكون عندنا وقت للحديث عنها. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم بنين وحفدة، بمعنى أنك أيضا لابد أن تستشعر أهمية أنك ما تهتم بأولادك، تهتم حتى بأحفادك. وهذا اللي وارد في قصص الأنبياء، كما قالت امرأة عمران إني أعيذها، اللي هي بنتها، بك وذريتها من الشيطان الرجيم. وكما دعا إبراهيم لأولاده ولأولاد أولاده، وطلب من الله عز وجل قال ومن ذريتي، أي النبوة والكتاب أن يجعلها في ذريته، بمعنى أن يكون الدين والصلاح إلى قيام الساعة. وهذا من الدعاء للأحفاد وأحفاد الأحفاد. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. قرة أعين في اللغة العربية قرار العين هو سكونها، بمعنى أن الإنسان يجد الراحة عندما يرى زوجته وأولاده.
فيكون قرير العين بهم، يعني سعيد بهم، حامدا لله، مستشعرا النعمة. إذا شاف زوجته يدري أن هذه نعمة من الله عز وجل تقر عينه بها. إذا رأى أولاده يستشعر النعمة، ما يستشعر أن هؤلاء مجرد عدد ومتورط فيه، أو الزوجة يشعر أنها ما لها، يعني هو يحس أن الخلاص منها نعمة، أو الزوجة ترى أن العتق من النيران هو العتق من هذا الزوج والفكاك منه. هذا لا يسمى من قرة العين. لكن الله عز وجل ذكر عباد الرحمن ووصفهم بهذه الخصلة، والذين يقولون ربنا هب لنا، بمعنى أن هذا الأمر يحتاج إلى دعاء. فمن وجد في نفسه شيء من ذلك فإنه يدعو الله عز وجل أن يجعل له من زوجه وذريته قرة أعين ويجعلنا للمتقين إماما. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا جميعا رجالا ونساء أن نكون للمتقين نحن الأئمة في الخير والهدى والصلاح، وهذا من علو الهمة. بين الحقوق والأفضال إشكالية أيضا ضخمة لا بد أن تتبين في مسألة الأولاد. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم، هذا أمر واجب على الإنسان هو من الحق عفوا. ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، هذا في مسألة الطلاق إذا كانت المرأة لم تنتهي عدتها. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن. يا أهل الله انظروا الدقة والتفاصيل الربانية التي لم يتركها الله عز وجل لخلقه، دلالة على أن الأسرة ليست شأنا يؤخذ من الكتب المترجمة. الله عز وجل هو الذي فصل فيها بنفسه سبحانه وتعالى، ما تركها للمخلوقين. ففي حال الطلاق ولم يتبين بعد ذلك هل هو طلاق يكون فيه بينونة أو رجوع، قال الله عز وجل أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم، يعني من حيث تسكن أسكنها، تطعم أطعمها ما دام ما انتهت عدتها. ولا تضاروهن، يعني بعض الأزواج أحيانا يبدأ هو مطلق فيبدأ يمارس بعض الضغوط بحكم رجولته وبحكم قوته وهيمنته وما وهبه الله عز وجل، يبدأ يضارها لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأجلهن. طيب إذا كانت حامل متى ينتهي عند العدة؟ لا وضع خاص. فإن أرضعن لكم، أنت لا مطلقها ادفع لها فلوس حق الرضاعة. طيب لو كان أصلا هي زوجته من البيت، هذا من خدمة البيت، الأم تقوم بهذا الأمر. لا كما رأينا في الاتفاقيات الدولية، اتفاقية السيداو، في أن المرأة سماها المهمات النمطية أو الأسرة النمطية. فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف. يعني الله عز وجل يقول سهل الأمور بالمعروف، يعني إذا الرجال ما قدر أو كذا المرأة تتنازل لأنه يبقى ولدها، وأتمروا بينكم بمعروف. وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. والله عجيب هذا الدين والتفصيل الدقيق الذي الله عز وجل بحكمته فصل فيه للناس. هذا يعطينا عزة تملأ قلوبنا، تملأ عقولنا، تجعلنا نفتخر بهذا الدين في هذا التفصيل الدقيق. حتى لو المرأة ما، فإن تعاسرتم، مو بوقت أنت غلطان أنت غلطانة، ولدكم، فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. فلسفة الطلاق وهي عندنا في المجتمع من النظرات الخاطئة أن الطلاق مصيبة وكارثة، وليس إلى هنا وحسب، وإنما المطلق معيب والمطلقة معيبة. والآيات الموجودة لدينا لا تدل على عيب في رجل ولا في امرأة، هو إجراء روتيني، بمعنى أن بقاء الأسرة أحيانا يكون فيه خطر على الأسرة، فلا بد أن يكون هنالك فكاك، لا بد أن يكون هنالك طلاق. لكن القصد والاتفاق العام بيني وبينكم وبين جميع العقلاء أن هذا الأمر لا يفصل فيه بسرعة، لا بد فيه من التمهل والتأكد ودراسة الموضوع. هل يؤمر الزوج بالطلاق وينتهي هذا العقد أو لا؟ ما يجي مستشار في الجوال ويبدأ يلبط ويقول والله تطلقي أو طلق، لا، مين بهالسهولة يعني. هذا أمر ليس بالسهولة أن يقضى بهذا الشكل. القصد هو تعظيمه، لكنه لا يدل على سوء، هذا الذي يقصد لا يدل على سوء الرجل ولا يدل على سوء المرأة. الله عز وجل يقول يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فأطلق عليهن وصف النساء فطلقوهن لعدتهن، يعني هنالك طلاق شرعي، أن يكون في وضع تكون المرأة طاهرة في طهر لم يجامعها، في تفاصيل، يعني هذه من التفاصيل الدقيقة التي تحتاج إلى أن نرعي فيها اهتمامنا وتكون محل إعزاز وتقدير.
لا نقول كما يقول كثير من الناس والأطروحات التي نراها في الالتفات للغرب. الالتفات، طيب عندنا يا جماعة الخير تفاصيل كثيرة في مسألة الطلاق والزواج بصفة عامة. لا تخرجوهن من بيوتهن، طيب هو مو بيتها، هو بيت الرجل ولا لا؟ لا تخرجوهن من بيوتهن، لكن الله عز وجل أطلق البيت ونسبه للزوجة للقرار، لأن المرأة تقر في بيتها، الرجل اللي يطلع. اليوم ما عاد ندري البيت من هو له، الحرمة تداوم والرجال يداوم، من هو بيته؟ طيب إذا صار عندها دوامين صار بيتها المكتب، فهي ليست ربة منزل إنما هي ربة مكتب. وهذا هو ما يريده الشيطان وأذنابه وجنوده من أعداء الله. ثم قال تلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله. أنا أريد أن ننتقل فقط إلى الآية الأخيرة لكي نرى قول الله عز وجل في تفاصيل المطلقات. قال واللائي يئسن من المحيض من نسائكم، يعني هذا نمط من النساء اللواتي يطلقن، المرأة التي يئست من المحيض بعد هذا السن تطلق. قال وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، لا المعذرة، إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر. واللائي لم يحضن، يعني البنت الصغيرة اللي ما بعد أصلا جاءتها ما يأتي النساء اللي هي العذر الحيض، بمعنى أن المرأة تتزوج قبل الحيض. لا يا جماعة الخير، الآية بمعنى أين أكذوبة زواج القاصرات التي بدأنا نرى طرحها حتى من بعض الأخيار، من بعض الصالحين، من بعض الدعاة للأسف الشديد، وزواج القاصرات، ويبدأ يضخم زواج القاصرات، وأصبح برنامج كامل يتكلم في زواج القاصرات، ويمتد عدة حلقات زواج القاصرات زواج القاصرات. ثم يأتوا لك بحادثة أو حادثتين حصلت في عند الحدود ويمكن ما حصلت، قصة مكذوبة، قصة مفتراه، قصة مفتعلة من أجل ترسيخ قضية عدم التبكير في الزواج. يجيب لك واحدة عمرها 7 8 سنوات أو 9 سنوات يقول لك والله هذه قاصر. طيب وفعل النبي عليه الصلاة والسلام زواجه من عائشة قال لا يقاس الأمر بهذه الصورة. الآن الحال تغير والناس تغيرت والدين ما تغير، بمعنى أن الدين لا يصلح اليوم، لازم نوقف الشرع. الله عز وجل أعطى شرع للزمان الأول، اليوم ما عاد ينفع الشرع. قولوها عشان نعرف بس أن ندري هو كفر ولا دين، ولا أعلنوا حتى نعرف نتكلم. إذا الدين واحد فما فعله النبي عليه الصلاة والسلام فهو قدوة لي وانتهى الموضوع. إذا مو بقدوة لي العبوا على المكشوف، خلنا نعرف، وضحوا لنا. أما الحديث الزئبقي تبغى تمسك هنا يروح هنا يقول لا ما قصدي، لا إذا قصدي، وبعدين خلاص متى يعني؟ هذا هو نص القرآن. واللائي لم يحضن، لم يحضن بمعنى أنهن من الصغر إلى درجة أنها ما بعد وصلها ما يصل النساء. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله للذين يؤلون من نسائهم. رجل يحرم زوجته عليه أيضا هذا له حكم شرعي وله إجراء معين. ثم قال عز وجل والمطلقات يتربصن بأنفسهن، إذن هذا إجراء للمطلقة. ثم قال الله عز وجل ما نصه وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، بمعنى من الذي له الحق في الرد؟ من الآمر الناهي المتحكم؟ هو البعل. وهنا أيضا فائدة عند أهل اللغة يقولون الفرق بين الزوج وبين البعل أن الزوج ليس فيه دلالة على الأمر والنهي، والبعل هو الذي عندها الأمر والنهي والهيمنة. ومثلها البعلة إذا أطلقت البعلة، المرأة بعلة بمعنى أنها مهيمنة ومتحكمة في الزوج فهي بعلة. والقرآن منسجم تماما مع هذه القاعدة، ومن شاء يتتبع فليتبع. قال عز وجل الطلاق مرتان فإمساك بمعروف. حتى في مسألة الرضاع في آخر أمر قال قال عز وجل فإن طلقها فلا تحل له، يعني زوجها إذا طلقها ما يحل ترجع له حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها الزوج الآخر فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. هذا هو الشرط. متى ترجع لزوجها؟ إذا ظن الزوج والزوجة أنهما يقيمان حدود الله، بمعنى أن هذا هو الأصل في الزواج، هذا هو الأصل في الزواج أن يقيم حدود الله. أنا أريد أن أقف هنا قبل الفاصل. الأخوات يبدو لي عندهم أسئلة، من كان لديها سؤالا فلتتفضل مشكورة.
طيب ما في أسئلة. أنا أريد أن نسترجع فقط أيها الإخوة، معنا جوائز. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي، ما أسمع ليتك تعلين الصوت يا أختي. طيب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير على هذا الدورة. كيفية التعامل مع الأخوات؟ معليش يا أخوات، ترى ما نسمع الصوت مطلقا أبدا، ليتكم تعلون الصوت. كيفية التعامل أو المناقشة مع أخوات بتوكيل الزواج ببناتهم؟ لا نسمع. إذا قدرتوا تكتبونها حتى بس ما يضيع علينا الوقت، سجلوها في أوراق، لأننا لا نسمع شيئا، ما نسمع أي شيء. إذا الأخوة الصوت، ليتك تعلي لنا صوت الأخوات. مناقشة الأخوات التي يدعون عدم التبكير بالزواج بالبنات. لا يعلي لنا الصوت. تفضل يا أختي، لو تكرمت عيدي السؤال. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيفية مناقشة الأخوات التي يصرحن بعدم الزواج للفتيات مبكرا، كيفية المناقشة أو التحدث معهم أو الرد عليهم؟ طيب جيد، هذا سؤال. في سؤال آخر عند الأخوات، بس يا ريت يعلون لنا الصوت لو تكرمتوا. أيوة تفضل. السؤال الثاني. الله يجزاك خير. الله يجزاك العافية. كيف أرد على اللي تقول شرعا ما يجوز أنها تخدم الزوج في غسيل ملابسه؟ شرعا كيف أرد عليها؟ طيب جيد. في أيضا سؤال ثالث. أيوة دكتور لحظة. تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. يا دكتور، يعني ما أدري، يعني في قضية ملتبسة تقريبا. من المسؤول عن الكماليات التي يعني الفائضة أو نقول يعني تكدس في الأسواق العربية من ناحية المكياج وكل ما يعني نزلت في الموضة؟ هل الرجل أم المرأة؟ إذا يعني أمس يعني سمعنا أنت تتحدث أن المرأة هي المسؤولة عن كل الكماليات وما يأتينا من السوق الأوروبية. إذا كان الرجل لا يرغب في هذا مثلا المكياج أو كل ما ينزل للسوق، هل تعتقد أن المرأة ستنزل السوق بهذه القوة؟ لا، أن كان كلامنا الله يعافيك عن اللبس في المناسبات، أن قلنا الذي يتتبع الأحاديث وسيرة الصحابيات رضي الله عنهن يجد أن الأحاديث تدل على أن المرأة تتجمل لزوجها. فإذا كانت المرأة زي ما تفضلت الآن تأخذ من هذه المجملات والمساحيق للزوج، فهذا أنا ما أختلف معك فيه بتاتا، لأن أصلا هي أخذته من أجل زوجها. نتحدث الآن عن الحمى المسعورة في المناسبات وفي اللقاءات، بل وصل حتى المرأة أحيانا في بيتها، الأخوات بعض النساء البنات عزبوات من متزوجات ومع ذلك لازم الميك اب كامل طول اليوم. نتحدث عن ما عدا الزوج في المناسبات، حتى وصل الأمر إلى طغيان هذا الأمر، فصارت تتجمل لغير الزوج أكثر من الزوج وللدوام أكثر من غير الدوام. يمكن يطلع عندها 5 أيام تقول عشان البشرة ترتاح الخميس والجمعة ما أحط شيء لأن وراء بعض 5 أيام. نحن نتحدث عن هذه الظاهرة، نحن لا نتحدث عن الزوج، بمعنى أن المرأة لو شرت لزوجها فهذا أمر في حدود الزوج، ما عندنا أي إشكالية فيه. نحن نتحدث عن بروزها كظاهرة في المجتمع بعيدا عن الأزواج. طيب يا دكتور، في سؤال آخر. تفضلي.
أمس كنت تتحدث عن التعدد، وكأن المرأة يعني أخذت كل حقوقها، ما عاد باقي إلا بس فكرة ما عاد باقي على الرجل إلا بس يأخذ أو يعني ما خلاص أخذ كل حقوقه، وكأن المرأة يعني هي السيدة وهي أخذت كل ما يعني إيش ما أدري إيش أقول، فأصبح يعني من حق الرجل أن يطلب بهذا الحق، رغم أن احنا يعني نرى الواقع عكس ذلك. يعني المرأة ظلمت، المرأة هشمت، المرأة يعني أخذ حقوقها بشكل يعني مثل يا أختي، مثل وش اللي هشمته؟ مثل الأشياء اللي هشمت فيها وأخذت حقوقها. لا نقول يعني مثلا من ناحية الضرب، من ناحية الميراث، من ناحية الضرب. يا أختي ما أدري أنت شفتي أزواج يضربون أزواج، حضرتي شيء من هذا يعني؟ يعني أعرف نساء يضربن من أزواج. ما يحكم يا أختي بالموضوع بهذه الصورة. يعني لما نتحدث عن مجتمع فما نأخذ من طرف واحد. أنا مستشار ما أقدر أخذ من طرف، حتى المرأة لو قالت وتكلمت أقول يا ليت تخلين زوجك يكلمني. بس أعتقد هذه ظاهرة أصبحت، لا وظاهرة ما تتحدث عنها في المجتمع. عموما يا أختي هو قضية الحق لا يلزم من أني أعطي الحق كما ذكرنا قبل قليل أنا أخذ حقي. نحن مسؤولون عما أمرنا الله به. المرأة مسؤولة أن تؤدي ما عليها، ما في ارتباط بحق الزوج، يعني أن إما يعطيني وأعطيه ولا ما يعطيني ولا أعطيه، هذا كلام صحيح. إضافة إلى أن الصورة التي ذكرتيها أن المرأة مهشمة ومحطمة، أنا أظن أن حتى يعني النساء لا يوافقنك في أن هذا هو الأصل في المجتمع. طيب ماشي. عموما السؤال الذي يليه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. إحدى الأخوات تسأل تقول أبنائي لا يتجاوز أعمارهم 11 ولكنهم لا يقتنعون بما لديهم ويريدون أن يكونوا كغيرهم من الأطفال، كيفية التعامل معهم يا دكتور؟ جيد. وعموما الكلام هذا سؤال مهم جدا يبدو لنا محوري في الأسر حاليا. إهمال من الأب والأم سواء أدركوا أو لم يدركوا، لأن أحيانا الأب والأم ما يدركون. نحن الآن في وقت نحتاج إلى تثقيف الوالدين، وقبل ذلك تثقيف الزوج والزوجة قبل الزواج. مشكلتنا كبيرة يعني، وهذا الكلام ما أريد أن أقوله فنحبط، لا أنا أقول نحاول نعدل. يعني أن يترك الولد إلى 11 ثم نبدأ يعني نقول الولد يطالب، طيب وينك عنه في السنتين والثلاث والأربع في تأهيله وتدريبه تعامل معه؟ مشكلتنا نهتم أحيانا في القضايا الفطرية، أن الولد ما يوسخ، أن الولد يعتمد على نفسه، أن هذه أمور ماشيين فيها صح. طيب سلوكياته، تربيته، كيفية التعامل مع الناس، شخصيته، لا نجد هذا الأمر. يعني أنا أضرب مثل بالجاليات التي تأتينا من غير العرب. يجي ساكننا هنا تشوفون مدرسة هندية أو مدرسة بنغالية أو مدرسة الباكستانية، تجده لم يتأثر بالمجتمع بتاتا، كنا عايش في قطعة من بلده. ليه؟ لأن الأم والأب يدركان إدراك عميق جدا أن شخصية الولد إذا تركت ستنمو كيفما اتفق، ومتى ما حرص عليها فإن لا يمكن أن يذوب في المجتمع. حتى لو كان الولد يعيش هنا سنة وسنتين و10 سنوات لا يأخذ من الدولة التي يعيش فيها ولا كلمة، باقي على لغة أهله وجماعته. ارجعوا ادخلوا إلى نطاق أضيق، حتى الأخوة من الدول التي تجاورنا، يعني ما يحتاج نسميه، يعني دول كثير تجدون أنه يجي حتى لهجتنا ما أخذها. ليه؟ لأن الأم والأب على عناية فائقة بالحفاظ على الولد في أمور بالإمكان لما يندمج يذوب، لكنه ما اندمج. مشكلتنا نرى أن الأمر عظيم، وهذه بحد ذاتها إشكالية. نرى أن التربية ضخمة إلى درجة ما عاد نشتغل، أو نبدأ نبذل أي جهد عن قولة أن اشتغلنا، ونحن عندنا في قرارة أنفسنا أن لا يمكن أن ننتج. يا أهل الله، الاتحاد السوفيتي اليوم موجود، الاتحاد السوفيتي لسه متفكك من سنوات. بعض المسلمين في الاتحاد السوفيتي عاش مسلما وأولاده مسلمون ولا يعرف أحد عنهم وعن إسلامهم شيئا، ولو علم أنه مسلم ولو ولده مسلم قتلت الأسرة برمتها. حتى نعرف أن اللي يبغى ينتج. أما 11 معناها أهمل كل الفترة الماضية. السؤال البسيط هذا أبو 11 مو بجالس يضغط على الأهل عشان يبغى ياخذ من صفات أبو 11 واحد ثاني، وفي الأخير مو بيبغى واحد 12 11 واحد من سنه. يعني معقولة أم وأب ما يملكون مؤهلات بزر عمره 11 سنة عقلا؟ يعني بزر عمره 11 سنة يملك مؤهلات أكثر من الأم والأب؟ لا، بس طلع الولد تافه
أهمل حتى وصل إلى هذا المستوى دون أن يعطى أي رسوخ، أي اعتداد بشخصيته. الولد خرج ذائب، أي مجتمع بيروح فيه بيروح. من هنا الإشكالية، لأنه مهمل في السابق. فأنا أقول المفترض يبدأ من الولد من الأول. طيب اللي بيطرح السؤال المنطقي السليم، والأخوات ربما يطرحنا سؤال منطقي وصحيح، عندي وصلنا الآن صار 11، وش تبغى أسوي؟ طيب جزاك الله خير، تونا ندري اليوم، طيب وش نصلح؟ يقول عندنا أمرين، عندنا هدم وبناء. لازم تهدم ما لدى الطفل من أو اللي عمره 11 سنة، الفتى، تهدم ما لديه من أفكار عبر يعني المخيم هذا من خير الأشياء التي تربي الولد وتقوي شخصيته وتعطي ترابط بين الولد وبين الأم والأب. وتجد أن الولد بدأ يرتبط بوالده أكثر من لو كان في الأيام العادية. ليه؟ لأن عمل جماعي للأسرة. طيب لو كان عندنا زي العمل الجماعي يومين في الأسبوع أو 3 أيام في الأسبوع، تقول والله عندي أشغال، يعني الحياة وظروفها، أقول ما راح تربي. لأن ما دام التربية ليست عندك عنصر مهم جدا فلن تربي. وهذه مشكلة الآباء، يحسبنا يعطي العيال يومين في الأسبوع، يفرغ لهم الثلاثاء، يطلع بهم يمشيهم، يشب له حطبتين وشاي على جمر، بس هنا يطلع لك صحابة. من قال لك؟ وخصوصا أننا نحن نعيش اليوم في عصر، أنا لا أقول أن التربية سهلة مثل شرب الماء، لا، لكني أقول ليست مثل مضغ الحجارة، لا، وفي وسط. يعني اليوم نحتاج أن نكثف الجهد ونرتبط بأولادنا ونستعمل معهم طريقتين، طريقة الثواب وطريقة العقاب كلاهما، ونبدأ عاد نعطي الثواب حجمه والعقاب حجمه حسب ما يحتاج الولد. كان بالترقيق وبالأدب، والأم تدعم والأب يدعم، مشينا. صاحب السحر لا تظن أنك لما تجي تكلمه في الزواج أو الفتاة أنها تنصرع وتطيح وتبدأ تزبد، لا، تقدر تناقشك، تأخذ معك وتعطي. ليه؟ لأن السحر يتمكن من العقل، كما كان مع محمد عليه الصلاة والسلام وهو خير البشر، أصبح يرى أنه يأتي أهله الإتيان الكامل. طيب ما حصل؟ لا، يرى الإتيان الكامل، فيما يأتي الرجل زوجته يراه تماما. فصار النقاش بينه وبين عائشة رضي الله عنها، فقالت إنك لا تأتي زوجاتك، قال بل آتيهن، قالت لا تأتيهن، حتى نعرف أنه وصل. لأن سحر النبي عليه الصلاة والسلام إنما أخذ من مشط ومشاطة، يعني من شعر النبي عليه الصلاة والسلام، فكان تأثيره على الرأس، وكان للقتل. فبذكر النبي عليه الصلاة والسلام وعبادته ودينه تقلص حتى وصل إلى التخييل في مسألة الزواج فقط. فهذا ناتج كما ذكر الأخ، أقول أن الجدل والمراء والأخذ والأفكار هي ناتجة من قضية المس أو السحر بدرجة أولى، أو الإصابة بالعين التي تصرف عن الزواج تحتاج فيها إلى رقية. كيف؟ لا، أنا فهمت أن الفتاة نفسها هي التي لا تريد، يقول امرأة لا تريد الزواج. أهل الفتاة لا يريدون التزويج. والله هذا سؤال احتدم فيه النقاش، أنا ما أدري السؤال اللي فيه طيب إذا السؤال بالبساطة هذه أن في نساء يقولون بدري على 22، فنتحدثنا عن الاتفاقية الدولية قبل يومين وتكلمنا عن هذه خطة يهودية يراد منها صرف الشباب عن الزواج، بينما النبي عليه الصلاة والسلام يقول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، والفاء تفيد المباشرة، فليتزوج يعني مباشرة فليتزوج. القضية في السرعة والبدر، هذا هو أمر الله عز وجل. تقول والله في بيئة عندها أفكار منحرفة، أنا أقول هذه البيئة يعدل لها. تسألني أنا كيف أعدل؟ أقول مالك إلا تقول لهم في أنفسهم قولا بليغا. هذا دور الدعاة، دور المشايخ، دور المفتين، دور المتصدرين الآن في القنوات الفضائية، هنا دورهم. لكن أنا كنت أتحدث عن حالة فردية، لأني أرى أن هذه من الأشياء التي تغيب كثيرا عن المستشارين وعن المتحدثين وعن أحيانا أولياء الأمور. البنت ترفض الزواج، تبحث عن أي حيلة، وربما لا تقول ما عندي إلا يعني الوالد والوالدة تعبانين ما عندهم إلا أنا، تتحجج بهذا الأمر. بعد فترة يموت الوالد، تقول لا الأم مسكينة ما عندها أحد. بعد فترة تموت الأم، تقول لا خلاص راحت علي. إذا القضية عندها هي لا تريد الزواج،
وهذا أمر ناتج من إصابتها وهي تحتاج إلى أن تتداوى بالرقية. نحن نتوقف إلى هنا، نكمل إن شاء الله فيما بعد. سم اللي هي نتكلمنا في تأخير الزواج، قلنا هذه ليست مشكلة، هذه ليست بحد ذاتها مشكلة، هذه نقول أفكار موجودة يروج لها عالميا، أمرها سهل. أنا أتكلم في من لا ترغب في الزواج والعدد ضخم لا يستهان به من الأخوات المصابات وهي لا تريد الزواج، هي بعيدا عن المجتمع، هي لا تريد الزواج وهو ما كنت أتحدث عنه. جزاكم الله خيرا. نتوقف الآن ونكمل بإذن الله عز وجل بعد قليل. جزاكم الله خيرا ووفق الجميع لما يحب ويرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أزكى الصلاة وأتم التسليم. أحييكم جميعا وأشكر لكم هذا الصبر العظيم والجلد على المواصلة، لأن ما شاء الله ناخذ منكم بالساعات الرجال والنساء، وإن شاء الله أن يكون هذا من الجهاد الذي تنالون به الأجر والثواب من الله عز وجل. فقط نريد أن نأخذ الشرائع على عجالة حتى ننتقل إلى الشق الأخير الذي كنا نطمح أن نقف معه وقفة مطولة. عسى ربه، يقول الله عز وجل عسى ربه اللي هو النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا العنف في التخيير عنف على أمهات المؤمنين وليس انتقاصا لهن فقط، حتى يبين أن الطلاق ليس فيه عيب. فالله عز وجل يهدد أمهات المؤمنين بالطلاق، ثم يقول الله عز وجل عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن. ثم لم يذكر الله عز وجل امرأة واحدة للنبي عليه الصلاة والسلام، وإنما ذكر التعدد فقال مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا، بمعنى أنه لو طلقت أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وحشرنا معهن فإن الله سيبدله أيضا بتعدد آخر. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول حبب إلي من دنياكم النساء، ولم يقل المرأة إنما قال النساء والطيب. الخاتمة النبيلة هي أيضا في الطلاق كما يذكر الله عز وجل لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. بمعنى أن في النهاية لا بد أن يكون الخاتمة نبيلة، لا كما نجد اليوم للأسف الشديد من المضارة ومن سوء الأدب الذي يتزامن مع الخاتمة. طالع الخاتمة بئيسة حتى لو كان كل شخص يذهب في طريقه، إلا أن أقصى ما لدينا من الأخلاق وأسوأها وأفحشها يكون في آخر الأمر، فليس هنالك خاتمة نبيلة كما يأمرنا الله عز وجل في مثل هذا الموضع أن يكون أجود ما لدى الإنسان في حياته، فإن أراد أن يختم فيبحث عن أجود منها. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى.
ولا تنسوا الفضل بينكم. يعني كلها يعني تدل على الخاتمة النبيلة التي يطلبها الإسلام منا في هذا الموضوع. حقيقة أن العرض الثاني أعتذر منكم قليلا حد ما نجده. وجل ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. فالله عز وجل من كمال أنبيائه ورسله من كمالهم أن جعل لهم أزواجا وذرية بالرغم من انشغال النبي بما لديه من مهام الدعوة والوحي الذي ينزل عليه من الله عز وجل. فالنبي قد اختصر حياته في قيام بمهمة عظيمة وهي إبلاغ هذا الدين للناس. الوحي ينزل وهو يقوم بالتبليغ، إلا أن هذا النبي جعل الله عز وجل له بوحي من عنده، فزواج الأنبياء بوحي وطلاقهم أيضا بوحي، كما سيحصل معنا بعد قليل من إزالة الإشكاليات في أن بعض الأنبياء زوجته كافرة، فهذه تأتي بالوحي من الله عز وجل. وهذه هي سنة الأنبياء جميعا ابتداء من آدم عليه السلام، حيث قال الله عز وجل وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. فنفهم هنا أيها الإخوة، نفهم هنا أن آدم عليه السلام كانت معه زوجه، آدم عليه السلام كانت معه زوجه قبل يا آدم اسكن أنت وزوجك إيش؟ الجنة، بمعنى أن حواء خلقت قبل الجنة ولا لا؟ بمعنى أن الله عز وجل زوج آدم في لحظاته الأولى. معي أيها الأخوة؟ هذا التزويج والتبكير به، ما هي الفتن التي كانت موجودة في ذلك الوقت حتى يكون الإسراع في تزويج آدم؟ ما الفتن التي كانت موجودة في ذلك الوقت؟ فتنة الشيطان، إلى الآن ما سلط عليه الشيطان. ممتاز. الغريزة والفطرة لدى الإنسان، ونستطيع أن نقول الأنفس، وهي الحاجة الموجودة بعيدا عن الفتن وبعيدا عن المغريات وما يوجد من النساء أو القنوات الفضائية، إلا أن الله عز وجل بحكمته يدلنا على أن قضية الإسراع في الزواج، كما سألت قبل قليل إحدى الأخوات، بأن الله عز وجل جعل آدم يتزوج من حواء في أول زمن، في أول خلق آدم مباشرة خلقت حواء. هذا الإسراع هو ما يريده الله عز وجل، وهذا هو ما دلنا عليه كتاب الله عز وجل. وهذه هي دلالات قصة آدم عليه السلام. ومن أكبر الملاحظ والفوائد التي نستنبطها من قصة آدم أن سرعة التزويج مطلب رباني. فآدم لا يوجد عنده من المغريات ولا من الفتن شيء، إلا أن الله عز وجل جعل الزواج محبوبا له مطلوبا له، والسرعة والمبادرة فيه هي مما يقرب لله عز وجل بعيدا عن أي أمر آخر. طيب إذا كان لدينا مثل العصر هذا الآن الفتن والمغريات أصبحت تتراقص في الشوارع، فهنا من باب أولى. ومن وقف في هذا الأمر فإنما وقف أمام محبوب لله، ووقف أمام مطلب رباني، شعر أو لم يشعر، لأن الله عز وجل في سياق القصة وضربه للمثل يوضح لنا هذه الفائدة العظيمة، السرعة في التزويج بعيدا عن الفتن. فكيف إذا كان هنالك الفتن؟ يا آدم، الخطاب لآدم بمعنى هو المسؤول، هو المخاطب من الله عز وجل. اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. طلب الله عز وجل من باب البلاء والفتنة لآدم، قال ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ظالم لمن؟ لنفسه. وهذا بالجملة هو المعنى الواضح
في كلام الله عز وجل أن الإنسان إنما يظلم نفسه، حتى لو ظلم الناس ترى الجاني والمجني عليه في هذا الأمر هو الإنسان، لأنه يجني على نفسه في آخرته وفي حسناته. فأزلهما الشيطان. لاحظ ذكر الشيطان هنا في هذا الموضع وفي جميع مواضع قصة بداية الخلق دلالة على تنبيه من الله عز وجل لنا تبين شراسة هذا الخصم، هذا الخصم الشرس العنيف القادر الذي يرانا دون أن نراه. تكرر كثيرا في القرآن حتى أني أحصيت ما في المصحف من ذكر الشيطان فوجدته تجاوز 150 موضعا، 150 موضع وليس آية، 150 موضع تنبيه من الله عز وجل لنا على عنف وشراسة هذا الخصم. فإذا ما نزلنا اليوم للميدان بل جئنا إلى مثل هذا المكان المبارك بل دخلنا في حياة كل شخص لوجدنا أن الشيطان غير موجود في جدول الإنسان اليومي، في حين أن الله عز وجل ينبهنا عليه ويبين ضخامة وعداوة وشراسة هذا الخصم. إلا أننا كأن المجريات التي نراها اليوم من الإيمان بالماديات الظاهرة المحسوسة التي نراها ونلمسها ونستنشقها هي كل شيء. ولذلك كثير من الإشكاليات الزوجية، وأنا كنت أتحدث مع أحد المتخصصين في هذا المجال قبل قليل، كثير من الإشكاليات الزوجية وأقولها بملء في أن أكثر الإشكاليات الزوجية ناتجة من الشيطان، أكثرها بالجملة. إذا جينا نأخذ النسبة المئوية فإن الأكثر منها راجع للشيطان. فإذا ما جئنا للحلول المطروحة من أصحاب التخصص وجدنا أن الشيطان غير موجود، بل إنني أقول عبر متابعتي للقنوات المحافظة، دعك من غير المحافظة، فإني لم أجد يوما من الدهر لا في قناة عربية ولا غير عربية أجنبية ولا في حديث داخل القنوات المحافظة ولا القنوات الفاجرة ما سمعت أحدا يحل مشكلة يقول مرجعها الشيطان. مغيب الشيطان تماما عن قضية الأسرة، وهذا بحد ذاته هو من عبث الشيطان عند أرباب الفن، أرباب المجال، أهل العلم في هذا الميدان. كيف غفلت عن الشيطان؟ وصار عندما يتكلم الإنسان في هذا المجال يتخذ مثار للسخرية والضحك والتهكم وما إلى ذلك، في حين أنها أعاد الأمور إلى نصاب الله عز وجل يقول فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وإن كان هنا توضيح أيضا يسير في أن الحديث الذي في البخاري أن الذي تمكن الشيطان من إغوائه ليس آدم عليه السلام وإنما تمكن من حواء، يعني بمعنى أن الشيطان حاول مع آدم مرة ومرتين وما الله به عليم من المرات فما استطاع على آدم، فذهب إلى أمنا حواء فحدثها وأغراها فلم يستطع، حتى في الأخير استطاع أن يغوي أمنا حواء عليه السلام فحدثت آدم، كما في البخاري لولا حواء لم تخن أنثى زوجها، كما تحدثنا في مصطلح الخيانة قبل يبدو لنا ليس البارحة إنما قبل البارحة، وقلنا أن الخيانة لا يقصد بها ما تعطينا إياه المسلسلات أو وسائل الإعلام في إبعاد قضية الخيانة في أنها عدم السير على نهج الله في التعامل مع الزوج. فأمنا حواء عندما أطلق عليها كما في البخاري لفظ الخيانة أنها أغوت آدم بالأكل من الشجرة. واضح الآن ايش معنى الخيانة؟ فهذا دلالة على أن للشيطان سيطرة على الرجل، لكن سيطرته وقدرته على المرأة أكثر. هو في بالجملة هو قدرته على المرأة أكثر من قدرته على الرجل. ثم قال الله عز وجل قلنا يا آدم إن هذا عدو لك، إن هذا عدو لك ولزوجك. عدو لك ولزوجك معناها عداوة للأسرة، هذه عداوة للأسرة. ولم نجد للأسف الشديد إلا القليل من يتحدث عن أعداء الأسرة. عندنا أسرة من عدوها؟ من الذي يكيد لها؟ من الذي ينصب الفخاخ والمصائد لهذه الأسرة حتى تقع، حتى تنتهي، حتى تدمر، حتى تفشل، حتى إذا عرفنا الخصم والعدو عرفنا أحابيله.
فمن عدوها؟ لاحظ الله عز وجل يقول قلنا يا آدم إن هذا قلنا اهبطوا منها جميعا بعضكم لبعض عدو. طيب عندنا في الحياة تحذيرات كثير من النفس والدنيا وغيرها من المحاذير، إلا أن الله عز وجل فقط حذر آدم وحواء عليهما السلام فقط من الشيطان، لأن الشيطان هو الذي يزين الدنيا بحد ذاتها غير مزينة. الله عز وجل يقول فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الشيطان مع الدنيا، واضح يا مشايخ؟ فهذه القدرات عند الشيطان يزين لك ويزين لك، ليس بالضرورة يقول أنا تعال اغتر فيه، لا، إنما يزين لك، هو القصد أنك تسير لجهنم بهذه وما يهمه عاد وين أي طريق. الطرق والسبل كثير، طريق الله واحد، وطرق المؤدية إلى جهنم طرق كثير. هو اللي بيجي مع الشهوات والدنا للشهوات، اللي بيصير مع الشبهات، الذي سيسير بالتشدد والزيادة في الدين ما عندنا مشكلة، يروح من هناك. السبل كثير إلى جهنم وما عندنا مشكلة، ما دام أن الوعد النار ما عندنا مشكلة، أي سبيل تسلكه هذا هو اللي نبغاه. اللي يهمنا الغاية لا يهمنا الوسيلة. مع الشيطان يهمه الغاية وليست الوسائل. من ضمن أيضا القصص قول الله عز وجل وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما، وهي قضية من القضايا الجوهرية التي اليوم يثار حولها كلام كثير، وهي قضية كشف العورات. عندما أكلا عاقبهما الله عز وجل بأن بدت لهما سوآتهما. ما المشكلة في أن يرى الرجل زوجته أو ترى الزوجة زوجها؟ ما فيه. هذا معناها أن آدم وحواء في الأصل لم يكونا عاريين. ليصور لك الآن الفهم السقيم لأول البشرية أن كان في عصر حجري وكانوا يلبسون جلد نمور وكان يطق الحصاة بالحصاة، هذا كله غير موجود، لم يمر على البشرية مطلقا. إنما كان الاكتساء في أول الزمن قبل أن ينزلوا إلى الأرض. قبل النزول للأرض كان الإنسان مكتسيا محتشما منذ أن خلقه الله، وهو عالم من العلماء، علم آدم الأسماء كلها على قدر أعلم منا اليوم آدم، وعلى اكتساء أفضل منا، وعلى جسد خير منا. ومع ذلك الشيطان يبدأ يلعب عندنا في دماغاتنا، يقول تراكم حقيرين، كنتوا أول ما تعرفون تتكلمون، تبابون بابا وما بابا وتطقون حصات. يريد أن يزدري ابن آدم فازدرينا أنفسنا. قال ترى أصلكم قرد، حتى ما طلعتوا آخر مستوى تطورتوا. والعالم تجعلها نظريات تدرس في أنحاء العالم، لأن من مقاصده أن يزدري ما أكرمه الله، والكلام في ذلك يطول، لكن يهمنا فقط هنا فبدت لهما سوآتهما. هذا الأمر جعلهما يخصفان عليهما من ورق الجنة، بمعنى أن الإنسان إذا تعرى لا يطيق هذا الأمر بفطرته بتركيبته. تقول طيب في الغرب في مسابح للعراة، نقول هؤلاء خالفوا الفطرة. لو أعاد إلى فطرته الصحيحة دون أن يؤثر عليه المجتمع، كما قلنا قبل قليل في مسألة الزواج وما تفضلوا الإخوة أن أحيانا بعض المجتمعات تفسد، نقول صحيح المجتمع أحيانا يزين لك التعري، فقليلا قليلا يزول ما عند الإنسان من الحياة ومن فطرته فيكون عاريا والأمر عنده مستوي. ولذلك هذه أيضا نقول بسبب إغواء الشيطان حصل التعري، وهذه أيضا من العلامات للإنسان المصاب بالعين والمس والسحر أنه يستطيب التعري إما كاملا أو جزئيا، وهذه من علامات المصاب. قال عز وجل فوسوس لهما الشيطان. ما غاية الشيطان في الوسوسة؟ قال ليبدي، اللام هنا للتعليل عند أهل اللغة، ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. إذن هذا أمر يريده الشيطان، يحبه الشيطان، يطمح فيه الشيطان، حتى لو رجال وزوجته. ولذلك إلى اليوم أيها الإخوان أذكر نفسي وأذكر الإخوة والأخوات، حتى حال خلعك لملابسك في بيتك وقد أغلقت عليك، حتى في مثل هذه الحالة قل بسم الله لا إله إلا الله. ليه؟ ما السبب أيها الأخوة؟ ليش تقول بسم الله لا إله إلا الله؟ أنا عندي جوائز لازم تخلص الجوائز هذه. سمي شيخنا. ها؟ يكون في جان. كيف عرفتم في جان؟ كيف عرفتم فيه جان؟
هو حولك. هو حولك حولي. طيب يمكن واحد يقول ما يمكن ما في هنا شيء. لا موجود معك تحت القدم 100 قدم. تحت القدم 100 قدم. نعم في قلنا أكثر من الإنس. طيب سمي ابوي سمي. ها نص الحديث. الحديث وحي. نص الحديث قال ستر ما بينكم وما بينكم وبين أعين الجن. ستر ما بينك وبين الحديث بين أنه معك. فهذا ينهي عندنا هذه النقطة. يمكن يجي واحد يستدل وحصل يعني نقاشات كثير يقول طيب كيف عرفت؟ طيب كيف عرفت؟ نقول هذا هو الواضح لدينا. الله يجزاكم خير ويشكر سعيكم ويجزي لكم المثوبة. سيكون تسليم الجوائز أو الشهادات بإذن الله بعد صلاة المغرب. جزاكم الله خيرا. وأيضا الأخوات الكريمات سعدنا بهن وجزاهن الله خيرا على طول الوقت الذي أخذناه منهن وعلى صبرهن. الله يجزاكم. الأخوات اللي ما استلمت أي شهادة من أول يوم في الدورات إلى اليوم تستلمها الآن من الخيمة وبعد الصلاة. خلاص الله يجزاكم خير عشان ما تبقى عند مركز بناء الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على رسول الله. تقدم الشكر الجزيل باسم الخيمة وباسم مركز بناء الأجيال وباسمكم جميعا وباسم الأخوات لشيخنا الفاضل على هذه الدورة التدريبية الماتعة والمتميزة والمؤصلة لكثير من قضايا الأسرة. فنسأل الله يكتب له الأجر وأن يعلي منزلته ويصلح له ذريته وزوجه وأن يبارك في عمره وعمله. نتقدم أيضا بجائزة وبهدية معذرة بسيطة لفضيلة شيخنا وهو درع. نسأل الله عز وجل أن يوفقه وييسر أمره. وكذلك نعدكم إن شاء الله أن يكون له زيارات قادمة بإذن الله في أوقات الدراسة لدورات تدريبية أسرية. فيتفضل الشيخ. جزاكم الله خير يا إخوان والأخوات الكريمات. وهذه آخر يوم وهذا آخر يوم لهذه الدورات ونسأل الله يجمعنا وإياكم على خير. الشهادات ستوزع إن شاء الله بعد صلاة المغرب مباشرة هنا في القاعة. والعذر على التقصير إن كان هناك شيء. ونسأل الله عز وجل لنا ولكم التوفيق والإخلاص والتيسير والسداد. والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. شكرا يا محمد.